بسم الله الرحمن الرحيم. ونار يا حبيبي نار، مباراة نار يا حبيبي نار، وبإذن الله الأهلي هيكمل المشوار في دوري أبطال أفريقيا إلى نصف النهائي إن شاء الله. 11 بتناديك يا أهلي، والله بتناديك يا أهلي. الحمد لله على ضربة الجزاء اللي ضاعت، عشان بجد احنا مش ناقصين والعملية مش ناقصة بجد والله العظيم ما ناقصة. ربنا يسترها وتعدي على خير ونصعد. احنا المباراة دي اسمها مباراة الصعود يا أهلي، مباراة الصعود. لحد دلوقتي بسم الله ما شاء الله ياسر ابراهيم في الشوط الاول كان هو افضل لاعب في النادي الاهلي، لان كده كده احنا ما كناش بنهاجم، فبالنسبه لنا وقوف ياسر ابراهيم على رجله وكل استخلاص الكره اللي عملها يعني بصراحه جامد يا ياسر، واستمر. طبعا الفرقه كلها جامده والله ينور عليكم. وبيرسي تاو ملك الكلاحه الدفاعيه. بيرسي تاو انا اتفاجئت بيه، انا اتفاجئت ببيرسي تاو في الدفاع. ما شاء الله يا بيرسي، استمر يا جدع استمر. بيرسي تاو ما شاء الله كل ما حد يجي يعدي منه يا هو يا الكوره، واخد بالك انت، يا هو يا الكوره، مش هتعدي يا ابني خلاص. بيرسي تاو قفلها، افهم مني اللي انا بكلمك فيه، بيرسي تاو قفلها. وطبعا جمهور الرجاء مفيش كلام يتقال عنه في اللي هو عامله في المباراة، بسم الله ما شاء الله عليهم. تحية، لازم التحية دي توصل لجمهور الرجاء بصراحة، يستحقوا الإشادة، بيساندوا فرقتهم 90 دقيقة. هنتفرج على جمهور الرجاء بيشجع ازاي صراحة. شابوه جمهور الرجاء. طبعا احنا خاوة، احنا اخوات، واخد بالك انت، بس احنا برضو الاهلي. انتوا جمهور جامد ومن افضل الجماهير في افريقيا. الاهلي الاهلي الاهلي. الحمد لله انها عدت على خير، وحمزه خابه وما جابهاش، خابه وما جابهاش. الحقونا يا جدعان، يا جدعان نفوق، كورتين من دول يتعادلوا معانا. ربنا يستر ربنا يستر. ما تعملوش معانا واجب كده ونقوم جايبين جون ونكسب هناك يعني. ايه المشكله؟ ايه المشكله؟ نفرح والله، نفرح وننبسط ونبقى كلنا سعداء بيكم ونرحب بيكم كمان يا جدع. ده احنا نستقبلكم في مطار القاهره يا عم. جون نكسب. انا المهم عندي ما اطلعش خسران، بس انا طماع. نكسب جون. عبد القادر وحشوا الحنكشه، بقاله كتير ما بيلعبش يا جدعان، فوحشوا الحنكشه. نازل عمال يحنكش، كل ما الكوره تجيله انا هرقص الفرقه كلها. ولعب كوره والله حلوه قوي لطاهر، بس طاهر اللعيبه بالعرض شكلها وحش قوي. بس فيها ايه لما تلعب مع زمايلك عبد القادر؟ فيها ايه يا بابا؟ فيها يا حبيبي. الدقيقه 92 ولغايه دلوقتي النتيجه تعادل سلبي 0-0. واللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. يعتبر كده الماتش خلص، والاهلي الحمد لله الى نصف النهائي. هننتظر بقى الكسبان من الترجي وشبيبة القبائل. مبروك يا اهلي، مبروك لجمهور الاهلي والله العظيم. يعني 11 تاني بتناديك يا اهلي، والله بتناديك يا اهلي. نركز بس كده ونوصل مع بعض، هنعدي ونجيبها. ما احنا ما نوصلش النهائي اللي فات ما ناخدهاش، نوصل بقى ده وان شاء الله ناخدها. ايه المشكله؟ ما ننساش برضو ان كولر اتعلم من اخطائه وقدر يدير الماتش ده صح. المباريات اللي فاتت الكبيره كان بيهاجم ويضغط، لازم نكسب ونضغط ونعمل. هو الراجل بيتكلم صح، بس في وسط الضغوط وفي الماتشات الكبيره اللي زي دي على ملعب الخصم في وسط جمهوره وجمهور الرجاء، يعني اكيد الناس كلها عارفه قد ايه هم حماسيين، وفرقه الرجاء فرقه عندها جرينتا عامله ازاي. فما ينفعش ان انت تروح وتفتح صدرك وبتاع، ممكن تستقبل اهداف، يبقى احنا في الاخر ما استفدناش حاجه. كولر برنس على اداره الماتش. جمهور الرجاء هارد لك، حظنا ان احنا مع بعض مرتين في دور الثمانيه. والله احنا يعني بنتمنى لكم التوفيق في المستقبل، بس سامحني ده الاهلي. مليون مبروك لجمهور النادي الاهلي. وجاي لك بقى يا اللي عمال تنكشنا بقالك كام يوم يا غريم، يا واخد بالك، جايين لك بقى في السوبر هتقولي الزمالك ناو. السلام عليكم.